Good morning, grade 3. How are you? Today we'll start in theme 3. Theme 3 called How the World Works. Chapter 1 in theme 3 called Pattern of Change. هنتكلم في lesson 1 عندنا called Origin. قبل ما ابدا كده واعرف الليسون 1 عايز يقول لي ايه. اول حاجه لو جينا نبص حوالينا كده هنلاقي all people in world are different in all things, different in shape, different in color, different in skin color, في الاي color, في الهير ستايل. بلاقي ان البيبل اللي حواليا بيكونوا different. تمام. طيب نسأل نفسنا سؤال why people in world different؟ ليه أصلا هم different كده؟ هنلاقي إن البيبل دول different because they came from different origin. هم جايين من different origin. طب ما أنا أصلا ما عرفتش يعني إيه origin. Origin meaning source of something or where it comes from. هم السورس بتاع الحاجة اللي عندي دي جت منين. وبما إن إحنا أصلا الأوريجين بتاعنا مختلف يبقى هنلاقي الشيبس كمان بتاعتنا بتكون مختلفة. يعني الاوريجين بتاعي بيبقى جاي منين؟ جاي من البيرنتس. البيرنتس هم الاوريجين اوف الاوف سبرينج ان ماني تريتس. هو يعني ايه اصلا كلمه تريتس ويعني ايه كلمه اوف سبرينج؟ اوف سبرينج مينينج هي الدوتر اور السانز اوف البيرنتس. يعني البيبي دول بنعتبرهم اوف سبرينج للبيرنتس، ولما يكبروا ويبقوا مثلا في يكونوا مثلا بعد ما يخلصوا الستيج بتاعت البيبي ويبقوا تشايلد، دول برضو بيبقوا اوف سبرينج للبيرنتس. ولما يخلصوا برضو الستيج بتاعت ان هم تشايلد ويخشوا في الستيج ان هم تينيجر، بيدنوهم برضو في كل الستيجز بتاعت اللايف بتاعتهم بنسميهم اوف سبرينج للبيرنتس. يعني البيرنتس بتوعنا هم برضو اوف سبرينج للجراند ما والجراند با، فاحنا طول الوقت بنكون اوف سبرينج للبيرنتس بتوعنا. طيب ويعني ايه كلمة تريتس اللي احنا خدناها من البيرنتس دي؟ تريتس مينينج الكاركترز بتاعتي. يعني ايه الكاركترز؟ يعني مثلا السكين كولر بتاعي، الاي كولر، الهير ستايل بتاعتي، كل الكاركترز اللي عندي دي انا بكون جايبها منين؟ جايبها من البيرنتس. يعني البيرنتس دول هم الاوريجين بتوع الكاركترز اللي عندي. بدل ما اقول بقى كلمه كاركترز هنقول نيو تيرم عن كاركترز دي اسمه ايه؟ كولد تريتس. تريتس مينينج ايه؟ اللي هو زي ما قلنا الهير والسكين كولر والاي وكل الكلام ده. تمام. طيب دي اول حاجه. نمبر 2 عندنا كمان نيو تيرم كولد تايم لاين. واتس ذا مينينج اوف تايم لاين؟ تايم لاين دوت احنا اتكلمنا عنه قبل كده في الفيرست ترم، وقلنا هو عبارة عن ايه؟ tool used to order the events of something. tool used to order the events of something meaning ايه؟ يعني مثلا when you born أول ما اتولد انت كنت you can't sit down alone، انت ما بتقدرش تقعد لوحدك. وبعد كده كان ايه اللي بيحصل؟ طول الوقت depend on your mom ان هي carried you. طول الوقت مامتك بتساعدك وقاعدة تشيلك. دلوقتي ماما برضو لازم تعمل لك كاري؟ لا انا عادي بقدر اتحرك لوحدي. يبقى انا كنت بيبي كنت depend on mom in all things، ودلوقتي انا depend on myself. يعني انا بقيت بعمل كل حاجة حواليا independent. بكون depend بس على myself، معتمد على نفسي. ازاي؟ لو حبينا نبص كده على التايم لاين اللي قدامنا ده هنلاقي اول حاجة لو انت بيبي انت كانت sit down بيحصل لك ايه؟ كاري. وبعد كده can you sit down بتقدر تقعد. وبعد شوية بتعمل crawling بتزحف. وحبة كمان you can walk alone. تمام. في الأول في الستيج بتاعتك وانت لسه بيبي انت depend on your mother، ودلوقتي لا انت depend on myself. التدرج دوت او الستيج اللي انت بتمر بيها دي لما باجي بحطها في شيب زي اللي قدامنا ده it is called timeline. يعني زي ما احنا شايفين كده لما انت كنت عندك one year كنت بس يعني just بس ان انت you can مثلا sit down alone. شوية بدأت ان انت can walk. حبة كمان you can sing بدأت بتعرف تغني. لما وصلت بقى عندك 3 years old you can swim. شوية كمان you can draw. بعد حبة كمان you can مثلا want to school you can read you can write. لما كان عندك 6 years old الستيج الديفرنت ستيج اللي انت بقيت فيها دي لما انا احطها قدامك في شيب زي ده يبقى ده اسمه تايم لاين كولد تايم لاين. وزي ما احنا شايفين ان انا التايم لاين دوت شو مي الديفرنت سكيلز اللي انا بدات بكون بعرف اعملها وبعرف اجدها لوحدي.
يعني ايه اللي بيحصل لك؟ حصل لك دلوقتي امبروف، حصل لك تشينج في كل الشيبس بتاعتك، تشينج كمان في السكيلز اللي انت بتقدر تعملها. تمام. بعد كده هنلاقي عندنا النيو فوكاب اللي موجودة معانا. أول فوكاب بالنسبة لنا أوريجين، وبعد كده تايم لاين، اوف سبرينج، احنا عرفنا يعني ايه كل الكلام ده، وانهيرتد. انهيرتد بقى هنبدأ نفهمها أكتر بس في lesson 2. نبدأ مع بعض lesson 2، بيكلمني عن a litter of kittens. طيب أول حاجة، أنا في كلمة كده عندي جديدة اسمها inherited traits. قبل ما اتكلم عن الانهيرتد تريتس، احنا خلاص عرفنا اني انا في الحاجات اللي عندي دي في تريتس موجوده عندي. التريتس دي انا جايباها من مين؟ جايباها من الاوريجين. اللي هم مين الاوريجين؟ اللي هم البيرنتس. فده بمنتهى البساطه جدا inherited traits هي passing down of some information from parents to offspring. passing down يعني في شوية حاجات كده بتمر من الاوف سبرينج، من البيرنتس تو الاوف سبرينج. ايه هم اللي بيحصل لهم باسنج داون ده؟ اللي هي التريتس. ممكن نقول عليها تريتس، نقول عليها انفورميشن، نقول عليها كاركترز. يعني زي ايه الكلام دوت؟ زي ما قلنا الهير كولر، الماوس شيب، النوز شيب، اي حاجه بقى فيك، السكين كولر، الاي كولر، كل الانهيرتد تريتس دي اللي جات لي من البيرنتس دي بسميها inherited traits. طيب في حاجات can't pass down، ما ينفعش ان انا اعمل لها pass down from the parents to الاوف سبرينج. زي ايه؟ زي الريدنج والرايتنج. ان انا رايدنج ابايك، يعني مثلا لو انا الهاند رايتنج بتاع ماي فازر اور ماي ماذر it is very good هاند رايتنج، ما ينفعش ان هم ينقلوا لي او ان هم اتولد واكون ان الهاند رايتنج بتاعي it is very good هاند رايتنج. كمان انا في سكيلز ببدا اتعلمها، السكيلز دي ما بتولدش بيها. زي ايه؟ زي الرايتنج، زي الريدنج. انا اكيد مش مولود بعرف اعمل رايت وبعرف اعمل ريد، بس by time I can read and I can write. فالجزء دوت السكيلز اللي بدأ يحصل لها تشينج وبدأ يحصل لها improve، دي اسمها not inherited traits، اللي هي such as reading و writing، riding a bike، driving a car. كل الحاجات دي أنا ببدأ by time كده، ببدأ إني أنا إيه أتعرف عليها وببدأ أعرفها. فالديفرنت سكيلز دي بسميها نوت انهيرتد تريتس. لكن التريتس او الكاركترز اللي عندي اللي انا جايباها من البيرنتس اتس كولد ايه؟ انهيرتد تريتس. تمام. طيب ومن هنا نبدا نفهم في سؤال كده، نعرف نلاقي له اجابه، ان هو ايه هو why we look like my parents. احنا ليه اصلا شكل بابانا، وليه بنقول على نفسنا كده شكل بابا ده شكل ماما؟ ليه الكلام دوت؟ بسبب الانهيرتد تريتس. يعني ايه؟ because some traits حصل لها passing down from the parents to the offspring. طيب هنلاقي بعد كده ان الانهيرتد تريتس دي لما حصل لها passing down from the parents to the offspring هي help. عملت ايه؟ هيلب الاوف سبرينج دوت انه يحصل له سرفايف. يحصل له سرفايف. وات ذا مينينج اوف سرفايف؟ ان هو كان ادابت ان ديفرنت انفايرمنت. كان ادابت ان ديفرنت انفايرمنتس. طيب لو جينا نبص الانهيرتد تريتس دي مش بيحصل لها باس داون اونلي بس ان هيومن، نو ات از باس داون في البلانت، باس داون في الانيمال. فهنيجي نشوف هنلاقي ان احنا عندنا مثلا الانيمالز برضو بيحصل لها باس داون للانهيرتد تريتس برضو للاوف سبرينج. والانهيرتد تريتس دي هي اللي هي بالانيمال تو سرفايف. بمعنى ايه؟ لو جينا نشوف الزبرة، تعالوا كده نفتكر مع بعض الشيب بتاع الزبرة. الزبرة بيبقى الاكسترنال شيب بتاعه، الاكسترنال شيب او الاكسترنال على الاكسترنال بادي بيبقى عنده باترن كده. الباترن ده بيبقى فيه سترايبس كده on their body. السترايبس دي هي inherited traits. طب ايه المشكله؟ لقينا ان السترايبس دي كمان هتعمل ايه؟ help الزبرة to confuse from الباجز eyesight، ان هي تقدر تعمل confuse او hide من الباجز eyesight. اللي هو الباجز دي هي تايب من الانسكتس. لو عملت
بتن للزبرة هتخليه يحصل له ايه؟ هتخليه get sick and will die. فعشان هو ربنا عز وجل يعني خلق له الاكسترنال شيب بتاعته يكون عنده باترن معين اللي هو السترايبس دي. فالسترايبس دي هيلب ان هو يحصل له كونفيوز من الباج اي سايتس، من ان الباجز اي سايتس ان هم يشوفوه ويعملوا له بتن. دي حاجه. طيب هو جابها منين؟ اللي هي الزبرة الاوف سبرينج، الزبرة دي جابت منين الباترن اللي عليها دي؟ جابتها من البيرنتس بتوعها. فيبقى كده الانهرتد تريتس اللي هي ايه؟ الانهرتد تريتس هنا اللي هي السترايبس دي هيلب الزبرة تو سرفايف. نيجي بعد كده لو شفنا مثلا البلانت هنلاقي عندنا الكاكتس. الكاكتس ده بلانت بيبقى موجود in desert. بنلاقي انه عنده من بره spines او thorn. السباين او الثورنز دي help not eat by animals. فبرضه السباين او الثورنز او الثورنز دي جابها منين؟ جابها من البيرنتس بتاعته. فدي يبقى دي inherited traits. نلاقي زي بعد كده عندنا التورتل. التورتل بيبقى عندها ايه؟ نفكر كده هنلاقي عندها في الاوتسايد بتاعها في الاكسترنال شيب بتاعها هنلاقي فيه شل. طب الشل دي تعتبر ايه؟ دي inherited traits protect it against the enemies او against the dangerous. الرابت لو جينا نفتكر الشيب بتاع الرابت هنلاقيه ماله؟ لو جينا نبص كده ادي الرابت اهو، هنلاقي عنده ايه؟ هنلاقي عنده long ears. اللونج ears دي to hear and avoid the dangerous او avoid ان هو eat by enemies. فهي اللي ساعدته. اللونج ايرز اللي عنده دي او اللارج ايرز دي هي برضو انهيرتد تريس. عندي الهيدج هوج. ايه هو الهيدج هوج؟ اللي هو الانفيد. عنده في الاكسترنال شيب بتاعته في سباينز. السباينز دي برضو هيلب برضو ان هي بروتكت ات فروم الايتن، بروتكت ات فروم الايت باي انيمز. تمام. يبقى احنا كده عرفنا ان الانهيرتد تريتس دي هيلب مي تو سرفايف. هيلب وكمان بالاخص الانيمالز والبلانت. ليه؟ لان هم ما عندهمش الابيليتي زي ان هم يقدروا يعملوا سرفايف. زي مثلا لو انا بقيت موجود في انفايرومنت والانفايرومنت دي كانت كولد، انا بسهوله جدا انا ممكن وير كوت. لو انا ماشي في الشارع وحصل رين انا بسهوله جدا ممكن يوز ذا امبريلا. لكن الانيمالز والبلانت لا، ما يقدروش يحموا نفسهم بسهوله زي كده. فعشان كده بياخدوا inherited traits من البيرنت، بيحصل لها باس داون تو الاوف سبرينج وهيلب ات تو سرفايف ان ديفرنت انفايرمنت. تمام. نيجي بعد كده عايزين بقى نتعلم حاجة جديدة في lesson 4. ايه الجديد عندنا في lesson 4؟ ان احنا how to can write story. ازاي اقدر اعمل write للستوري. انا قبل ما ابدا اعمل write للستوري في بعض الستبس لازم امشي عليها. ايه هي؟ اول حاجة لازم يكون عندي characters. لازم يكون عندي characters meaning شخصيات، حد هسمي عليه او هبدا اكتب عليه الستوري بتاعتي. بعد كده يكون عندي setting. السيتنج ده بنقول عليه clear setting. What's the meaning of clear setting? Where and when my story it will be. هتكون فين؟ يعني where يعني المكان بتاعي هيكون في السكول، هيكون في الهوم، هيكون في جاردن، هيكون في كلاب، هيكون فين مكانه. and when امتى؟ هيكون في السمر، هيكون في الوينتر، هيكون at morning، هتكون at evening، at night. فهبدأ أحدد السيتنج بتاعي. السيتنج meaning where and when. كمان عندي ستيبس وانا بكتب. انا مش بكتب على طول، لازم اكون بلانت ويل. لازم اكون عامله برين ستورمنج ومجمعه كل الايدياز بتاعتي اللي انا هستخدمها تو رايت ستوري. بعد كده دي اول ستيب عندنا. تاني ستيب كمان اني انا رايت باي درافتنج، يعني بكتب درافت. اللي هو ايه درافت؟ يعني ممكن يتسمح في جزء الدرافت ده ان يكون فيه some mistakes. بعد كده بعمل ريفيوينج او بعمل ريفايزنج. بعمل ايه؟ يعني جنرال ريفيجن كده على اللي انا كتبته، وببدا اني انا correct any mistake found in drafting. يعني اي mistake اقدر اصلحها. الدرافت دي الكوبي دي ما ينفعش اديها لحد يقراها. ليه؟ لان بيبقى لسه افكاري برضو مش متجمعه قوي. ممكن اكون كاتبه برضو شويه ميستيكس غلط، حاجات غلط كاتباها في شويه structures. فدي ما ينفعش ان الناس تقراها، ما ينفعش ادي الكوبي دي لاي حد. امتى بقى اقدر اعمل لها publishing واديها للناس؟ بعد على طول افتر الريفيوينج او الريفيجن. طيب الريفيوينج ده هيلب مي اني انا بعمل كوريكت الاول ميستيكس اللي انا عملتها، وبعد كده publishing الستوري بتاعتي. ثانك يو.